بون صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير كامل. حندير نحفظ الغوب دغوات كي نكملها تشوفوا لو موديل غوب دغوات لا كوب ديريكت سور تيسو. ندير الخطوط الاوليه لي لين دو كونستركسيون. ابري ما نعملوا لي لين دو كونستركسيون نديروا لي لين دو كونتور. Les lignes de construction, on a la ligne de poitrine, la ligne d'encolure épaule, la ligne carrure et la ligne de taille. C'est-à-dire, on va dessiner le gabarit. بون راح ندير اللي راهم حابين يتعلموا الخياطه والتفصيل على المباشر يعني اونلاين. راح نفتح جروب الاسبوع الماجي. اللي حبت تسجل تخلي لي ميساج في الميسنجر ونفهمكم ندير لكم اليوم بوتيت غدوه بوتيت نهار السبت باسكو لا عليا ما كادو راني شويه مشغوله. ندير لكم كيفاش راح تقراو، ندير نعطيكم كامل الاسس ديالها، واللي حبت تبدا مرحبا بها. اول حاجه قلنا نديسينيو لو غاباري. بعد ما نديسينيو الغاباري ديالنا راح نستعمل، قلنا هنا واش عندنا لا لين اونكولور ايبول، لا لين دو كارور، لا لين دو بواترين اي لا لين دو طاي. نخدم الغاباري لو ديالو ومن بعد ما نخدم لو تاع الغاباري بعدها لي نقدر ندير نستعمل لا ترانسفورماسيون ديريكت سور الغاباري. انا نخدم لا كوب ديريكت سور تيسو بهذه الطريقه توجور الطريقه ناجحه. واشنا لا كوب ديريكت سور تيسو عندها اسس، وهذوك الاسس واشنهم لازم لك وما تغلطيش. لو تغلطي يروح لك الدقه والتركيز، يقول لك الدقه والتركيز. لو تغلطي راح يروح لك كامل. يعني اذا الدقه والتركيز ما تغلطيش فيهم وتكوني مركزه، ما يكونش السيرفو ديالك يشتغل كوتي واحد اخر ومن بعد تقولي نسيت. وعندي السلوك هذا من عند ربي كي نبدا نقري ولا حاجه يدير الحس ديالو. ندير راني عايشه في لا مونطاج مي حاجه مليحه، صياح الديك حاجه مليحه. وحتى لهنا بنديسيني لا لين ديبول باسكو علاش راح نديسيني لا بينس دو بواترين. لا بينس دو بواترين تديسينا بهذه الطريقه. دوك تشوفوا لا بينس دو بواترين. دوك نفوت هنا نعاود نرجع على الديسان تاع لا مونش. نحبها تكون بيان بومبي في لا بينس دو بواترين بتعطيني لا فورم تاع لي بواترين توجور. نحكم هاد لا سيباراسيون. عندي 2 سنتيمتر pour l'épaule، 2 سنتيمتر يعني لا فالور دو كوتور تكون كومبري سور لو باترون. بعد ذلك واش قلنا نديفيزيو هاد لا ديستانس ناخدو بتكون 2 سنتيمتر، يعني ناخد لهنا 6 سنتيمتر نزيد لهنايا نفس الشيء عندي 6 سنتيمتر وناخد الميليو تاع لا بينس تخرج لي جوست مع لو بوان دو بواترين. مع لو بوان دو بواترين دوكا واش عندي تبعوا معايا. لي كارتمون ديسان. الفرق ما بين النهدين اول حاجه نزيد نروح لي كارتمون ديسان. عندنا 9 سنتيمتر 9 سنتيمتر ندير لو بوان نحبط هنا في هذيك نحبط اون لين هوريزونتال اون لين فيرتيكال من لا لين دو بواترين لا لين دو طاي. بعد ذلك نجيب البيروكي ديالي نديسيني لا بينس دو بواترين ديالي نديسينيها لا ديكوب بروتيل. لازم تعطيني لا فورم جوست مع لو بوين دو بواترين. شوفوا لا كوب ديريكت قلت لكم توجور يليق لها التركيز، ولو ما تكونيش مركزه فيها ما تقدريش تخرجيها، تغلطي غلطه راح لك كلشي. مي لو كنت تكوني مركزه ديري في بالك تخرج لك لا فورم تري بيان، والخدمه ديالك لا ديكوب تعطيك واحد لا فورم ما شاء الله. هذه هنا بوغ لا ديكوب بروتيل. لا ديكوب بروتيل دوكا واش ندير بعد ما درت لا ديكوب بروتيل لهنا ترانسفورماسيون تاع لونكولور نخليها اون بعد. لا ترانسفورماسيون تاع لونكولور نخليها اون بعد. دوكا نحبط لين
فيرتيكال لا لين دو هونش. لا لين دو هونش شحال عندنا 20 سنتيمتر. نديسيني ان هوريزونتال خط افقي بهاد لا فورم. نديسيني من لين هوريزونتال. قلت لكم اللي راهي حابه دير لا كوب، يعني راهي حابه تقرا اونلاين ان شاء الله هاد السمانه نبداو. لو طور دو هونش عندنا مثلا 100 سيتادير نحتاج 25 سنتيمتر. ندير هكا، نجيب البيروكي ديالي بهاد لا فاصون. دوك نطلع لكم شويه لو تيسو. نجيب البيروكي ديالي، هاني ديسينيت لا لين دو هونش 20 سنتيمتر لا هوتور دو هونش. لهنا بنعطي لا فورم تاع لي هونش ديالي، نعطيلها من هاد لا فاصون. هادي قلت لكم لا كوب ديريكت سور تيسو توجور يطلق لها الدقه والتركيز. اذا كان ما عندكش الدقه والتركيز امبوسيبل باش تقدري تخدمي لا كوب ديريكت سور تيسو. لهنا بعد نقيسو عندها لا لونغور فيني دو لا روب شحال قلنا فيه، هي عندها 113 مي انا ندير 120 ومن بعد نليميتي لا لونغور اكزاكت فوقها. عندي هنا نديرو 120 هي عندها 113 لا طول فيني تاع لا روب. هنا كاين 110. نزيد لها دي سنتيمتر. بهاد لا فاصون توجور كي خدموا تكونوا السيرفو ديالكم بيان كونسونطري، متخدميش هكا يبقى اوازاك. لازم لك الدقه والتركيز. حتى لهنا سي بون.